السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير جميعا. نلتقي مرة أخرى. هنا هنشرح أماكن الحساسات. طبعا أنا بشرحها في الكتالوج لأن في حاجات عايزين نشوفها. هنا في جدول عندنا طبعا في بعض الفئات فيها حساسات خلفية فقط، وفي بعض العربية الفئات طبعا فيها خلفية وأمامية. فاحنا في الخلف هنا عندنا 4 حساسات أهو زي الكتالوج الرير سنسورز، وعندنا الفرونت سنسورز برضو 4، 2 تحت هنا في الفراغ الاسود ده و2 في الشبكة فوق. طبعا في عندنا هنا جدول في الصفحة اللي بعديها اللي هي صفحة 3 في الجزئية 104 في القسم 134، اللي هو المسافات بتاعة الحساسات دي بتشتغل على بعد قد ايه. فانا جبت لكم هنا المسافة بمنتهى الدقة علشان نكون عارفين. هي الإشارة عندنا أو الصفارة بتنقسم إلى 3 أقسام. القسم الأولاني بيبدأ يرن الأمامي، الحساسات الأمامية بتبدأ ترن من متر اللي هي 100 سنتي ل 61 سنتي، لكن الخلفية أكبر شوية بتبدأ ترن من 120 سنتي ل 61 سنتي. دي بالنسبة للحساسات الأمامية، والخلفية بتبدأ دي بداية إنها تشتغل. بيبدأ الصفارة هنا ترن بشكل متقطع، بس شكل متقطع بشكل يعني التقطع المسافة بتاعته أبعد شوية، أكبر شوية. لما تبدأ المسافة تقل في الأمامي والخلفي، هنا المرحلة الثانية والثالثة نفس المسافات بقى مش مختلفة زي الأولى. المرحلة الثانية عندنا اللي هي من 60 سنتي ل 31 سنتي يبدأ الإشارة الصفارة أو الإشارة ترن بشكل متقطع بس سريع. المرحلة الثالثة بقى اللي هي لما تبدأ تقرب من 30 سنتي اللي هي سواء حساسات أمامية أو خلفية، تبدأ بقى ترن بشكل متصل، يعني الإشارة متصلة ما فيهاش بقى تقطع. ده تعرف إن أنت تبعد عن الجسم اللي أمامك أو خلفك 30 سنتي بالظبط. حبيت أشارك مع حضراتكم الأبعاد ديت، ويا ريت والله يا ريت نطلع على الكتالوجات، والله فيها حاجات مفيدة جدا يعني. بتعلم حاجات وبتعرف حاجات كويسة جدا. احنا يعني في ناس كتير للأسف بتهمل الكتالوج دوت، واقعد كده في وقت فراغك تصفح الكتالوج، الحاجات اللي تعرفها مشيها، الحاجات التانية اهو زي كده يعني. المسافات احنا عارفين انه بيرن مثلا، لكن ما كنتش اعرف المسافات بمنتهى الدقة كده، فقلت ايه اشوفها في الكتالوج. بسعد دايما باللقاء معاكم، وارجو انكم دايما تكونوا بخير وصحة وعافية. معكم ادمن تامر، جروب توسان.